يا الله، رسالة لكل واحد مطلق أو ناوي يطلق. أقول الأبو والأم إذا ماتوا تهون، لكن المتهون إذا صار انفصال بمساوئ منها الأول والأخير، بالطلاق التيه والذل الجهال، وين ما يرحون دمعتهم تسيل، وللفرح بقلوبهم ماكو مجال. صغار لكن شيبوا من الهموم، وحيرة بيهم منها تنهد الجبال. هيبة ما إلهم تظلوا احترام، هذا واقع مو أسولف بالخيال. بأي مكان يروح واحدهم نشوف صخرة يقضيها ولك روح وتعال، وبالأبو تكرههم أمهم بالكلام، والأبو بأمهم يكرههم محال. اقبالهم بأمهم يسبون العمام، وبأبوهم تقعد تسب الخوال. انسألوا ويومهم مع الوالد تجون، وحيرة عندهم بالجواب على السؤال. العاشوا يا الوالد يضيع الحنان، العاشوا يومهم يضيعون الدلال. اهدوا يا الأم والأبو سمعوا الكلام، وفكروا بالأطفال مو كسب النزال. هسه لجل أطفالكم عوفوا الطلاق، ورجعوا الأم والعائلة ونقضوا الجهال. إخواني لجل أطفالكم تحملوا كل شيء وتركوا الطلاق. أرجو من الجميع مشاركة المقطع. في أمان الله.